Hello, everyone. Happy Monday, rainy Monday. My name is Zainab Shaim. I'm a reporter here at WTOL, and I'm here just to give a quick update on what the governor discussed earlier today at 2 p.m. And some Lucas County updates as well. I'll be giving those all to you in Arabic, so feel free to share and repost for anybody that might find this useful. Our Roxanne Elias just got done moments ago giving an update in Spanish, so you're more than welcome to share those as well for anybody that may need those videos. So thank you to Roxanne Elias, and of course thank you to Jensen Strock, our digital producer, who does a phenomenal job in English as well. So if Spanish and Arabic are not your language and you're looking for the English version, you can head over to our Facebook page, and all three of those videos, Arabic, English, and Spanish, are available for anybody to view at any time as well. But for right now, I'm going to continue giving an update on Arabic. So thank you for all that are tuning in. So I'm gonna switch over to Arabic. مرحبا وشكرا كثير للناس عم يحضروني هلا، وبدي احاول قد ما فيني افسر كل شيء شو عم بيقول الحاكم مايك ديواين وشو عم بيصير بال Lucas County قبل الافطار، لان بعرف انه بعد كم دقيقة رح يصير عالم يفطروا. ف أول شيء بدي بلش عن كم شخص عندهم الكورونا فيروس بأوهايو. هلا في 26,646 أشخاص على الأكيد عندهم الكورونا فيروس بأوهايو، هالولاية أوهايو. وبعدين في 1808 أشخاص يمكن عندهم الكورونا فيروس، بس بدهم يتشكوا ويأكدوا إذا عندهم الكورونا فيروس. إذا طلع نتيجة صح رح يصيروا 28,454 أشخاص عندهم الكورونا فيروس بأوهايو. هلا اللي ناس ماتوا من وراء الكورونا فيروس 1504 أشخاص على الأكيد ماتوا من وراء الكورونا فيروس، وعم بيقولوا إنه 153 أشخاص بعد بدهم يفحصوهم يشوفوا أكيد إنه ماتوا من وراء الكورونا فيروس. فإذا طلع النتيجة صح رح يصيروا 1657 أشخاص ماتوا بأوهايو من وراء السبب الكورونا فيروس. هلا بيقولوا إنه في 1328 أشخاص راحوا بال ICU من وراء الكورونا فيروس، و 4998 أشخاص بالمستشفى بأوهايو من وراء السبب الكورونا فيروس لحديت هلا. هلا إذا شفنا الأرقام ب Lucas County، ب Lucas County في 1842 أشخاص عندهم الكورونا فيروس على الأكيد. وهلا في 160 أشخاص يمكن عندهم الكورونا فيروس، بس بدهم يفحصون ويأكدوا إذا عندهم الكورونا فيروس أو لا. إذا طلع نتيجة صح رح يصيروا 2003 أشخاص عندهم الكورونا فيروس. هلا كم شخص ماتوا من وراء الكورونا فيروس هون ب Lucas County؟ صاروا 175 أشخاص عندهم ماتوا من وراء الكورونا فيروس على الأكيد. هلا 72 أشخاص يمكن ماتوا من وراء الكورونا فيروس، بس بدهم يفحصون قبل. إذا طلع نتيجة صح رح يصيروا 202 أشخاص ماتوا من سبب الكورونا فيروس. اليوم حاكم مايك ديواين حكي كتير عن شو صار الجمعة الماضية. فتح المطاعم اللي عندهم patios، يعني المطاعم فيهم ياكلوا برا، okay؟ عم بيقول إنه بده يفتح المطاعم انه في ناس يقعدوا جوا، يقدروا اكل جوا ويقعدوا جوا كمان هالجمعة 22. بس قبل بده يشوف، كنا بيراقب شو بيصير، لان بده يوقف الانتشار للكورونا فيروس. فكتير زعلان ومأثر الموضوع انه اذا بده يفتح، بس لا لو هلا على الاكيد انه بده يفتح. بس شاف انه فتح المطاعم والبارات اللي الناس كلهم بيروحوا عليهم، المطاعم فيهم قاعدة برا، وفي كتير ناس عم بيتجمعوا، ويعني كتير كتير ناس صار عجقة، وهو خاف انه ما رح يوقف الانتشار للكورونا فيروس. وكمان بدي اقول، بدي اوقف هلا، بدي اقول اذا حدا عنده سؤال او حابين يقولوا لي شيء فيكم تبعتوا لي رسالة. كوزات حبيبتي كيفك؟ ان شاء الله منيحة، انا اشتقت لك كمان. I hope you had a good weekend. فاذا حدا عنده سؤال او بدهم يقولوا لي شيء فيكم تكتبوا لي هلا على ال Facebook Live، او اذا بدكم بس خلص فيكم تبعتوا لي رسالة. اسمي زينب شعيب وانا رح اجاوب وقلكم شو بيصير قد ما فيي، okay؟ فمثل عم بقول لكم الحاكم مايك ديواين كنا عم بيراقب المطاعم اللي بلشوا قاعدين برا، وشاف انه كتير كتير ناس عم بيتجمعوا، okay؟ وهي مش منيح الموضوع. لازم بتكون اذا بدكم تتجمعوا لازم تكون 10 اشخاص او اقل. هلا لان شاف كتير ناس عم بتجمع، هو بده يشغل ناس بيكون مش جاسوسين، بس يراقبوا العالم، ال businesses، شو عم بيصير عندهم، اذا في كتير ناس او لا. فاذا شاف حدا راقب وشاف انه ما عم بيسمعوا القانون الحاكم مايك دواين، يمكن بيسكروا المحل، المطعم، او بيغلي، كيف بدي اقول لكم، بيوقف اللي يفتح الاوهايو. فانتبهوا اذا عندكم businesses او شيء، لان في كتير ناس رح يكونوا عم يراقبوا ال business اذا ما بيسمعوا القانون، اذا الشغيل مش عم بيلبس الكمام او حس انه مش نظيف المحل. فانتبهوا اذا عندكم business، okay؟ so هالجمعة الاول 21 رح يفتحوا المطاعم للناس يقعدوا بقلب المطعم، فيهم ياكلوا ويقعدوا بقلب المطعم، okay؟ ف كمان بدي اقول لكم اذا لو قعدتوا برا لازم يكون 10 اشخاص او اقل، ما في اكثر. واذا قعدتوا برا، في كتير ناس بيحبوا يكزروا بالمطاعم ويتحدثوا، هاي غلط. الحاكم مايك دوواين قال اذا بدكم تروحوا على المطاعم لو كان برا لازم تقعدوا بالمحل، ما فيكم تكزروا وتحدثوا كتير. فبدي اقول للناس ويذكرهم انه انتبهوا لان الفيروس بعدها بالجو. ف فتح اوهايو بس بعد في الكورونا، بدنا نعيش مع الكورونا بالسلامة ان شاء الله. بس هاي اللي موضوع حكي كتير عنا انه انتبهوا بس تظهروا، وفي كتير هلا رح يحط شغيله اللي يراقبوا اللي الناس عندهم ال businesses كمان، okay؟ بالنسبة في كتير ناس عم بيسألوا الحاكم مايك دوواين بالنسبة إذا حدا بيعرفوا بقلب المستشفى فين يزوروهن، وهو الحاكم مايك دوواين قال إنه ما وقف تروحوا تشوفوا تزوروا الناس بقلب المستشفى، بس حسب المستشفى، كل مستشفى عنده قانون. so اذا هن قالوا انه ممنوع حدا يشوفوا الناس قاعدين بقلب المستشفى، يعني خلص ما فينا. بس الحاكم مايك دواين بدي يقول انه هو ما وقف تزور العالم بقلب المستشفى، بس كل مستشفى عنده قانون. فبده يذكر الناس. وكمان حكي حاكم مايك دواين عن نسبة السجن والحبس. عم بيقول اليوم في ثلاث عالم اشخاص بيشتغلوا بقلب الحبس السجن ماتوا، وبعدين في 61 اشخاص بقلب قاعدين بقلب السجن ماتوا من وراء الكورونا فيروس. فالحاكم مايك دواين قال هي كتير موضوع كتير كتير serious، فهو بده يعمل more testing، يزيد testing اكثر للناس بيشتغلوا بقلب السجن والناس فايتين بقلب السجن، okay؟ لان شاف اللي الناس قاعدين بقلب الحبس او الشغيله بقلب السجن ما عندهم سعله ولا حراره، بس الفيروس بقلب جسمهم. ف لو ما عندكم حراره او شيء، في ناس غيركم يجيبوا الفيروس. فكل شغيله رح يفحصوهن. وكمان اذا حسيتوا حالكم انه سمح الله بدكم تفحصوا حالكم وانتم بتشتغلوا بقلب السجن، فيكم تطلبوا ال test، coronavirus test، ويعطوكم اياها دغري، okay، لتفحصوا حالكم. واذا سمح الله عندكم الكورونا فيروس او حسيتوا انه انتم كنتوا حول حدا عندهم الكورونا فيروس، رح يعطوكم عطله 14 ايام leave لل quarantine ليروح الفيروس من جسمكم، okay؟ فبس بدي وقف هون شوف اذا حدا عندهم السؤال. مرحبا. Laura, thank you so much. I really appreciate it. وكمان بالنسبة للسجن، بدي أقول إنه لحديت هلا ال PPE، ال Personal Protective Equipment عندهم، okay، بس لهلا، بس إن شاء الله للمستقبل اكيد بدهم يجيبوا بعد اكثر واكثر. لحديت هلا هن كثير منيح. اللي الناس اللي ما بيشتغلوا بقلب السجن عم بيقولوا انه الحمد لله في عندهم ال PPE، بس انه عم بيشوفوا انه في كثير ناس عم بيشتغلوا حواليهم عندهم الفيروس، فبدهم يوقفوا لناس يخليهم يقعدوا بال quarantine بالبيت 14 ايام ليوقفوا الانتشار الكورونا فيروس. وكمان اذا كان بتشتغلوا بقلب السجن وفي حدا عنده الكورونا فيروس، اكيد اللي شغيل كان حواليه رح يقولوا له لحتى يقعدوا بال quarantine 14 ايام. فهول هن عم بيعملوها بقلب السجن. بدي اشوف اذا حدا عنده سؤال. سيلين، hi، how are you؟ كيفك؟ كريم، مرحبا. Shane, hello. Thank you so much for viewing and tuning in. Thank you. If anybody has any questions in Arabic or English, feel free to leave a comment. إذا حدا عنده سؤال فيكم تكتبوا لي وأنا رح أجاوب قد ما فيني لكم شو عم بيصير بالولاية أوهايو وب Lucas County كمان. مرحبا. ف بس بدي كفي شو عم بيصير، وكمان إذا حدا عنده سؤال please اكتبوا لي. Okay، في كتير ناس عم يسالوا عن ال stimulus check لان ما وصل لهم ال stimulus check. الحاكم مايك دواين عارفين في كتير ناس ما وصلوا لهم. هلا قبل ال IRS قال انه ما اتصلوا فيهم وما دقوا لهم، بس لحديت هلا ال IRS قال بيعطوهم مجال، هلا فيهم مسموح يدقوا لهم ويسالوا ال IRS وين صار المصاري. هلا ال stimulus check اذا مش حدا مذكر هيدي بيكون 1200 حسب من الحكومه اعطونا اياها من وراء الكورونا فيروس، في كتير ناس ما بيشتغلوا بقى. فاذا ما وصلتكم ال check فيكم دقوا لل IRS، رح اعطيكم ال number هلا. النمره 800 919 9835. بدي اعيدها بعد مره لان هاي رقم كتير كتير مهم، لان في كتير ناس عم بيسالوني انا وانا رح رد عليهم واعطيهم النمره اللي ناس كتبوا لي انه ما عندهم ال stimulus check بعد ما وصل. So بدي اعيدها بعد مره هالرقم 800 919 9835. هاي الارقام النمره تبعت ال IRS. اذا ما بتعرفوا شو صار بقلب ال stimulus check فيكم تدقوا لهم واكيد في حدا يساعدكم. حيدر مرحبا. هاي بالنسبه لل IRS بال stimulus check. كمان عفوا رح اخر عليكم كثير، بس بدي اجرب خلص كل شيء قبل الافطار لان في كثير ناس بدهم يفطروا هلا. Okay، هل نسبة ال child care يعني ال day cares رح يفتحوا، رح يفتحوا 31 هالشهر، يعني اخر هالشهر رح يفتحوا. اكيد اللي بيشتغلوا هونيك بدهم يلبسوا الكمام على وجههم ويغطوا مناخيرهم وتمهم كمان. واكيد بدهم ينظفوا كل شيء لحتى لما بيكون في جراثيم وميكروب بقلب ال day care. هلا لنسبة لأهل عم يودوا أولادهم على ال day care، عم يسألوا الأهل يلبسوا يغطوا مناخيرهم وتمهم كمان بس يودوهم. وكمان الأولاد بدهم يروحوا على ال day care، قبل ما يوصلوا بدهم يفحصوهم، يشوفوا اذا عندهم حراره. اذا عندهم حراره 100 وطالع ما فين يفوتوا بقلب ال day care، بدهم يروحوا على البيت وسمح الله بركي عندهم الكورونا فيروس. So اول شيء بدهم يفحصون يشوفوا اذا عندهم حراره. ثاني شيء بس يجوا الاولاد بال day care لازم يغسلوا ايديهم، وبس يفلوا من ال day care بدهم يغسلوا ايديهم مره ثانيه. So بس يجوا وبس يفلوا بدهم يغسلوا ايديهم. وكمان وما تستغربوا بس ال day care بيقولوا انه في كتير عنا اولاد وما عم ناخد اولاد بقى، لان في قانون ممنوع، رح يعدوا كم شخص كم ولد بالغرفه مثلا. لحديت هلا ال infants يعني الطفل وال toddlers بكون في 6 اشخاص بالغرفه واحد، فممنوع اكثر من 6 اشخاص، 6 اولاد بالغرفه. Okay، so اكيد وبعدين للاولاد اكبر شوي okay، رح يكون 9 اولاد بالغرفة بال classroom. So هيدي اللي يوقفوا الانتشار للكورونا فيروس، لان بتعرفوا الاولاد بيضلوا يحركوا ويركضوا، فصعب الاولاد تقول انه خليكم قاعدين. فعشان هيك بدهم يعدوا كم شخص انه مسموح يفوتوا بقلب الغرفة، بقلب ال daycare. Okay، وكمان اكيد الاولاد بيروحوا على رحلات ال daycares، بس هالسنة وقف الرحلات ال daycares، ما في رحلات بقى هالسنة بال daycares. بالنسبة لل BMV، رح يفتحوا 26 هالشهر. ففي كتير ناس عم بيسالوني ايتم رح يفتحوا ال BMV، وقال الحاكم مايك دواين انه رح يفتحوا 26 هالشهر. بدي كمان ذكرت هلا عن نسبة الموضوع ال daycares. هلا في كتير ناس ما فين يودوا، بدهم يشتغلوا، بس ما فيهم لان عندهم اولاد. فاذا ما فيكم تشتغلوا لان عندكم اولاد وما فيكم تودوا اولادكم على ال daycare هلا لان رح يفتحوا اخر الشهر، فيكم تعبوا unemployment كمان اذا بدكم. بس لحابه اقول لكم، بس نسبه ال BMV رح يفتحوا 26 هالشهر. وهال BMV بتعرفوا لتسجلوا سيارتكم، تجددوا ال license، رح يفتحوا، ففيكم تعملوها 26 هالشهر. بس اذا انتم ما حابين وخايفين من الكورونا فيروس وبدكم تضلكم قاعدين بالبيت، اكيد انتم حرين، فيكم تضلكم بالبيت قد ما بدكم. فيكم تروحوا اونلاين، وفي كتير ال services بيعملوها ال BMV online كمان، مثلا تجددوا ال license او هيك شيء، فيكم تعملوها اونلاين كمان. او اذا انتم مستعجلين وبدكم شيء ضروري فيكم تعملوها اونلاين. كمان رح يفتح 26 هالشهر ال gyms. في كتير ناس ناطرين مناطرة للنادي يفتحوا، ف هالشهر 26 رح يفتحوا. بس اكيد ال contact sports، يعني ال football والمصارعة، هاي ممنوع لحديت هلا. وبس ما قالوا انه بال gyms اذا لازم يلبسوا الكمام او لا، بعد لحديت هلا ما قالوا شيء، بس عم بيقولوا انه 26 هالشهر رح يفتحوا ال gyms. وكمان 26 هالشهر رح يفتحوا ال public pools. قبل سكروا ال pools، المسابح اللي في كتير ناس بيسبحوا، لحديت هلا رح يفتحوا 26 هالشهر. بس غير هيك، وكمان اذا حدا بيحب يروحوا على ال casinos، بيقولوا انه يمكن بدهم يفتحوا 22 هالشهر يمكن، بس مش على الأكيد. بس غير هيك، هيك قال الحاكم مايك دواين. بس بدي اشوف اذا حدا عنده سؤال. اذا ما حدا عنده سؤال، رح عيد بعد شوي منهم مثل stimulus check النمرة. بس غير هيك ما في. When are we getting Abraham? Hello، مرحبا. عم تقلي عن ال stimulus check. Okay، في كتير ناس ما وصلوهن ال stimulus check. ال IRS قال اذا ما وصلوكم ال stimulus check فيكم دقوا ال IRS. رح اعطيك الرقم هلا. Okay، so اذا عندك تسجل، او كمان رح ابعث لك اياها بس اخلص ال Facebook Live. بس عم بيقول انه اذا ما وصلكم ال stimulus check فيكم تدقوا لل IRS، الرقم 800 919 9835. رح اعيدها بعد مرة، 800 919 9835. هيدا الرقم ال IRS. في حدا يساعدكم، يقولوا انه وين صار ال check او اذا صار شيء، بيقولوا لكم. قبل قالوا انه ما حدا يدق لهم، بس هالجمعة اليوم قالوا انه مسموح لناس تدقوا لهم اذا عم تدوروا على ال stimulus check. بس غير هيك، رح لكم كم شخص عندهم الكورونا فيروس بأوهايو، وبعدين هاي هي. إذا كان عندكم بعد سؤال أو شيء، فيكم تكتبوا لي، اسمي زينب شعيب، تبعتوا لي رسالة وأنا رح أجاوبكم قد ما فيي وقلكم شو بيصير بهالولاية. Okay، Hello, everyone. Thank you for tuning in. Happy Monday. My name is Zainab Shaib. I'm a reporter here for WTOL. I'm just giving a quick update in Arabic for the non-English speakers or for those who are just comfortable speaking Arabic about what is happening in the state of Ohio and what is going on in Lucas County as well. If you are looking for a Spanish version, our Roxana Elias does a phenomenal job with that. You can head over to our Facebook page and it's posted there. And if you are looking for English, of course, you can head over to our Facebook page as well, and Jensen Struck does a phenomenal job in updating us all on what is happening with this state. But for those that are tuning in and are looking for the Arabic version, I'm gonna do a quick wrap up of what's happening in Arabic. So thank you all for tuning in. شوف إذا حدا عنده سؤال. بالنسبة لل stimulus check تاني، عم بيقولوا انه في stimulus check جاية مرة تانية ان شاء الله، بس لحديت هلا الحاكم مايك دواين ما قال على الاكيد، بعدهم عم بيفكروا في هالموضوع، بس ان شاء الله، بس لحديت هلا ما قال على الاكيد. ف اذا ما حدا قال عنده سؤال، رح سكر لخلي الناس يحضروا الافطار، اكيد بكونوا معجوقين وبدكم تطبخوا. فاذا حدا عنده سؤال كمان فيكم تكتبوا لي اسمي زينب الشعيب، تبعتوا لي رساله وانا رح جاوبكم قد ما في. بس قبل ما سكر بدي اقول لكم كم شخص عندهم الكورونا فيروس باوهايو. في 28,454 أشخاص بأوهايو عندهم الكورونا فيروس، وفي 1657 أشخاص ماتوا من وراء الكورونا فيروس. وفي بلوكاس County لحديت هلا في 2003 أشخاص عندهم الكورونا فيروس بلوكاس County، وكمان 202 أشخاص ماتوا من وراء الكورونا فيروس. ف هول هن قال الحاكم مايك دواين. بكره ما بعرف اذا رح اطلع، حسب اذا في كتير information. قال الحاكم مايك دواين اذا قال في كتير اشياء بدنا، اكيد بدي اطلع واقول لكم شو عم بيصير بالفيسبوك. فغير هيك رح سكر الفيسبوك live، وان شاء الله يمكن بشوفكم بكره. Alright, so شكرا كتير لكم. يلا صحتين للناس اللي عم يفطروا هلا. Bye bye.